من حلقات اختبر نفسك. سويت لكم طلاب هاي الحلقة، وإن شاء الله مستمرين وياكم. اليوم راح تكون حلقتنا خاصة في قواعد الوحدة الأولى. راح أنطيكم 18 سؤال، وكل سؤال.